السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ وياكم منتظر من قناة جني ميسان للمعلومات. اليوم حبيت اقدم لكم برنامج كلش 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 حلو. هذا البرنامج يختص مسح الكتابة من الصور، يعني مو الكتابة فقط، مسح اي شيء تريد انت من الصور، حقوق، يعني جسم، صورة، اي شيء انت تريده من الصورة انه تمسحه تقدر تمسحه بهذا البرنامج. راح اراويكم طريقة العمل مالته. نجي ندخل البرنامج، هاي الواجهة مالت البرنامج. برنامج طبعا بسيط كلش، ما يحتاج له يعني فهم او شي، كلش بسيط. Open، نجي نختار صورة، راح نشيل هسه الحقوق من هاي الصورة. تشوفون هاي حقوق راح نشيل هسه من الصورة. نجي نضغط على هاي الفرشة، نتحكم هنا بحجمها، خليها على هذا الحجم، نكبر الصورة بأصابعنا أو تصغرونها بكيفكم. هاي الكتابة نجي نظللها، ظللناها هيجي. نريد نمسحها، نجي نضغط على هاي start، انمسحت حبايبي مثل ما تشوفون، هاي الحقوق راحت. نجي نحفظ الصورة، save to library، Okay خلاص انمسحت الحقوق من هاي الصورة. هسه انت تجي اذا تريد تخلي الحقوق مالتك. بعد اكو بيها همينة، اراويكم شو تقدرون تمسحون همين. نجي ندخل على الصور استوديو، خلنا نشوف لكم صورة نمسح من عندها، مثلا نختار، نجي صورة، نجي نختار مثلا هاي الصورة. راح امسح لكم شخصية العملاق، هذا العملاق راح امسحه. نجي كذلك نختار الحجم، نجي نظلل العملاق، نظلله كله، ستارت. مثل ما تشوفون حبايبي انمسحت الشخصية كلها. تقدر تمسح حقوق، تقدر تمسح شخصيات كاملة، وسمايلات همينة تقدر تمسح. وهمينة هذا البرنامج بشغلة حلوة تفيد جماعة الهاكرز، انه تقدر تمسح مواليد اللي بالجنسية، تفيدهم بتزوير الهويات، تمسح المواليد وتخلي المواليد اللي انت رايدها، وراح تنقبل عندك الهوية بكل سهولة. لهنا انتهى الشرح حبايبي، راح اخلي لكم رابط البرنامج اسفل الفيديو. ارجو منكم الاشتراك بالقناة ولايك وتعليق مرتب.